هلا والله، شلونكم؟ شخباركم؟ صباح الخير والعافية. جيتكم اليوم فقرة الريوق. هنا نبدي فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. بنات اعذرونا عن التأخير، الفيديو ما نزلته اليوم من وقت، كنت تعبانة والله. هسه شوي ارتاحيت قلت انزلهم الفيديو. بعد أنا تعلمت عليكم والله يا بنات، لازم انزل لكم روتينات واشارككم حياتي روتيناتي. ان شاء الله بعدكم صرتوا اخواتي الثانيين. هنا بدينا نسوي مخلمة بنات، واعتذر منكم خاف اصوات تطلع بالفيديو، بعد تعرفون جهالي يصير اصوات فما اقدر اسجل، هو نفس البيت يعني لازم اسجل يوم. هنا غدانا بسيط، هنا فقرة الماعين، نقول اللهم صل على محمد وآل محمد، صلى على محمد حتى نخلصهن. منو عندها ماعين تقوم تغسل وياها على الواهس؟ والله يا بنات ما اعلم، مجرد اسوي لك حافز، وانا ما يصير لي حافز اشغل كاميرتي واصور وياك. يلا يلا حبيبتي، اذا عندك ماعين عندك هدوم قوم خلينا نخلص سوية. هنا أنا عندي قمصان المدارس، حجاباتهن، قلت خليني اشغلهن احط لهن معطر وزها وخليني غسله بين راح اخلص لغير شغله. هنا قبلهن غسلت النزله وشريتها. هنا أنا بديت امسح بالبنكات، لبستهن هاي التلبيسة احسن من التراب، اي احسن اخلص لي من فترة من عتهن، مريحات وشكلهن حلو. هنا أنا معاناة ما اسولفلكن يا بنات على هاي المعاناة قد ما تعبتني، بس اخير شي كملتها، نتيجة مالتها حلوة. شوفوها شلون شكلها حلو، هاي لونها ماروني. بديت امسح بالنقاط بهاي مالت البنكة، هم لبستها التلبيسة مالتها. بعد ما نشغل بنكات الجو برد عيني. هنا لبست هاي الكوشة هي تجي التلبيسة. هنا مسحناها من النقط مالت الصالة، هنا حاطين الرصاصيات ويلون التخم. هنا شغلت البلازما للجهال، التخم شوية متدمر بديت اغسله وياكم على الواهس. بنات اكثر شي شو ترغبون؟ فيديوهات طوال اسويهن قصيرة؟ اذا تردون اكتبولي بالتعليقات. بس انا هذا الفيديو سويت لكم طويل، اعوضكم من البارحة نزلت لكم فيديو صغير، اعذرونا عن التقصير. هاي بنات والله حياتي البسيطة ومتواضعة، ان شاء الله تعجبكم. ان شاء الله اذا طلعت برا اطلع غير مكان هم اصور لكم، بس هسه حاليا ما تعرفون مدارس، لا نطلع لا نطب، ملتزمين يعني. ان شاء الله بتصير لنا طلعة زيارة هاي هم اخليكم على بال اصوركم وونسكم وياي. هنا كملنا هاي السوالف، شغلنا بخورنا، تعرفون بعد الشتاء ريحة البخور طيبة تصير بالبيت. هنا مسحت هاي 7 عيون، والله شوف هواي حاطين مو 7 عيون، يلا ما يخالف، المهم مسحناها. هنا الحمد لله والشكر من خلصنا، مسحنا الصالة مسحنا الغرفة، هذا شوي معطر، شوف شلون قاعد تلمع، والله كش ما حطيت لها، مجرد معطر شوي مي دافي بديت امسح. هنا سدينا البردة كملناها مالت الصالة، مسحت الجامة همين تعرفون كذا تتدمر، شلون مسحتها مسحة بسيطة، هاي كملناها الحمد لله والشكر يا بنات. هنا راح امسح الكنتور، هم اخذ له مسحة خفيفة، هو ما بي شي بس ما يخالف. انا مسحة بشوية شاي بنات بدون شكر، بس شاي فقط، الوصلة تبللينها بشاي، القورة مال شاي، مسحي الكنتور يعطيش لمعة تخبل تصير، حتى اذا عندك باب خشب هم مسحيه بهاي الطريقة، بس شاي بدون شكر يعني من القوري. هنا غرفة البنات درسن بيها، طاح بيها كواغد لميناها مسحناها. هنا المطبخ شلت الفرشة ما عاجبتني قلت خلنا نشيلها، همين غسلتها، هاي يمكن انزل بالفيديو. هنا الكاونتر ما يشفي قلبي بالمسح والله يا بنات، غسلته غسل بسفنجة ومي دافي وغسلته. انا ما غسله بسيم حتى لا يتزلغ، وهذا اللون زوجي ما يقبل يغيره، عاجبه، اقول له خلنا جلد اسوي لون موحد ما يقبل، يقول عاجبني. هنا أنا مسحت الثلاجة وياكم، مسحت المجمدة، تعرفون استخدام يومي كل ساعة ثلاجة، المجمدة، الكاونتر، يردن تنظيف هذا يومي، هذا تنظيف يومي. هنا وصلنا القاع هم مي دافي وزاهو معطر، زا القاع مال المطبخ هاي احنا كاشينا جديد، ما صرنا يعني هو من قاعدين يعني بعده جديد، بس ما يخالف هم نغسله ونشارككم اياه. شوفوا بنات بدينا نمسح بالقاع، انا بعد هاي كاميرتي واشارككم كل شي. هاي بنات هاي حياتي، هذا مطبخي البسيط المتواضع، ان شاء الله مثل ما عاجبني ان شاء الله يعجبكم. يا رب ارزق كل وحدة ما عندها بيت، يا رب يا رب فرح قلبها مثل ما فرحت قلبي. هنا لازم نكافئ ابو فضل على هذا التعب، جاب لنا كنافة زنود الست. يلا حبايبي، للقاء، نلتقيكم بالفيديو القادم، لا تنسونا باللايك والاشتراك.